أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وشفتين وهديناه النجدين نجدين فلاقتحم العقبة ऊंचा पढ़ो वरना सही पढ़ना गलतियां आ रही फलाقتحم العقبة फलाقتح सही पढ़ो ना यार तहमल नहीं पढ़े عقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة मैमना उधर देख के पढ़ो उंगली लगा के यहाँ देखो या वहाँ देखो कुरान पे देखो उलाइक अस्हाबुल मैमना والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة بآياتنا أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة
مؤصدة صدق الله العظيم. अब एक दफा सिर्फ सुनो, आप, मैं पढ़ूंगा ना, सुननी है सिर्फ गौर से, ठीक है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد، لقد خلقنا الإنسان في كبد، أيحسب أن لن يقدر عليه أحد، يقول أهلكت مالا لبدا، أيحسب أن لم يره أحد، ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين، فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة، فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة، يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة، ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة، أولئك أصحاب الميمنة، والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة، عليهم نار مؤصدة. آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم.